ديالنا. اليوم نعملوا واحد املو بالفول السوداني والجلجلان وتحليه كتبقى بالعسل. اللي بغى يعمل السكر كيبقى اختيار، وقبيصه ديال الملح وزائد زيت العود. مشاهدين ديالنا احنا غنبداو نطحنوا دابا ونرجعوا من بعد نخلطوا كلشي. مشاهدين ديالنا احنايا طحنا كلشي، الفول السوداني، جلجلان اللي هو سمسم، حلينا بالعسل كيبقى اختيار، يمكن لك تحلي بالسكر، وزائد كان عندنا كاس زيت زيتون عملت النص ديالو والنص بقى. اللي بغى القوام يكون خفيف على هيدا كتزيد هاد الزيت زيتون، بغيتي تحتفظ بهاد القوام هذا صافي. مشاهدين ديالنا حنايا خلطنا جميع العناصر مع بعضياتها، تبارك الله كيجي صحي. الجلجلان، فول السوداني حليناه بالعسل، كمية ما شاء الله عليها. ونتمنى المشاهدين ديالنا يقبلوا على التصوير، وشكرا.